Salam alaikum wa rahmatullah. Bienvenue dans cette leçon intitulée UX UI Design avec Adobe XD. Avant de passer sur le logiciel, j'aimerais bien clarifier quelques notions fondamentaux pour la suite de formation. D'abord, on mélange souvent entre les deux notions UX et UI, tandis que ce sont deux disciplines différentes. Le UX signifie en anglais User Experience et en français Expérience utilisateur. Alors que le UI, c'est The User Interface, ça veut dire la partie interface de l'utilisateur. Alors qu'est-ce que le UX Design? L'UX Design fait référence à l'analyse du ressenti des utilisateurs lorsque ils utilisent une interface web ou bien une application mobile ou bien n'importe quel produit. Le UX designer, sa tâche principale consiste donc à optimiser et améliorer l'expérience utilisateur. Pour ça, il va faire des recherches, il va faire des analyses pour bien comprendre le parcours utilisateur, ses besoins, ses préférences et lui proposer la meilleure expérience possible. Et surtout pour lui faciliter l'opération de recherche d'informations et d'utilisation de services. Avec le UI, l'interface utilisateur, on rentre dans la conception d'interface homme-machine. Son but est d'améliorer l'interaction d'un utilisateur avec l'interface. Donc, le UI designer est la personne en charge de réaliser des éléments d'interface agréables et utiles pour les utilisateurs. Pour ça, il va concevoir différents éléments graphiques et textuels, genre des icônes, des boutons, des formulaires, pas mal d'éléments graphiques qui vont figurer sur la page web ou bien sur l'interface d'une application mobile. Mais malgré que le UX designer se concentre essentiellement sur l'aspect émotionnel et psychologique de l'expérience des utilisateurs, alors que le UI designer se concentre essentiellement sur les éléments graphiques d'interface, il faut savoir que les deux notions y sont indissociables. On ne peut pas penser à un user interface qui travaille séparément du UX designer. Leurs relations de complémentarité font que ces deux domaines s'imbriquent entre eux. Le UI a besoin d'être complété par la démarche UX afin de concevoir une interface pleinement concentrée sur les utilisateurs. À quoi bon créer des magnifiques éléments graphiques s'ils ne vont pas servir à bien améliorer l'expérience utilisateur? À quoi bon créer des éléments graphiques qui vont servir à rien, qui ne vont pas être utiles pour la réalisation des tâches pour lesquelles l'utilisateur est venu utiliser notre site web ou bien notre application mobile? Ces deux disciplines, ces deux domaines, le UX et le UI, se complètent. C'est pourquoi on entend souvent le terme UX, UI designer. Prenons par exemple l'exemple d'un site comme Amazon, un des meilleurs sites au monde. Si je parle ici d'éléments graphiques, de user interface, j'ai ici l'icône de panier avec tout ce qui est menu et boutons, le slider ici, la barre de recherche, le menu de navigation et tous ces éléments graphiques que je suis en train de voir. Mais la partie UX, l'expérience utilisateur, c'est la partie invisible. C'est eux qui ont pensé à mettre la barre de recherche ici, bien au centre de la page web, avec une grande taille pour permettre aux gens de facilement accéder aux articles qu'ils cherchent. Le fait de catégoriser d'une manière ergonomique leurs articles pour faciliter la recherche et l'achat, ça c'est de l'expérience utilisateur. Ils essayent de faire revivre à l'utilisateur l'expérience d'être dans un supermarché ou bien dans une boutique et il est en train de faire ses achats. À chaque fois il va acheter, ça va se rajouter sur son panier et par la suite il va passer à la caisse. C'est ça l'idée d'expérience utilisateur. Ils essaient de faire revivre aux utilisateurs la même ou bien une bien meilleure expérience comme s'ils sont dans la vraie vie.
فاش كنحلو اللوجيسيال اول مره كيتحل لينا في هاد لا فونيتر هادي. الوغ دابور انا كنستعمل ce qu'on appelle la formule de base يعني la version gratuite ديال اللوجيسيال. غتلقاوها ساهله تيليشارجيوها بالابليكاسيون ديال كرياتيف كلاود اللي عندكم في لي بي سي ديالكم. Il n'y a pas de différence au niveau des fonctionnalités ديال l'application. La différence entre la formule de base et la version premium, c'est essentiellement au niveau d'autres services inclus. يعني l'application logicielle, non, ما فيه حتى شي فرق بين la version de base ولا la formule de base et la version premium. كما العادة في لي لوجيسيال ديال الجرافيزم ديال ادوب كيعطيني ديما في لاباج داكوي نختار une taille de document. Alors عندنا هنا le choix entre des tailles pour téléphone mobile, les tailles pour tablette et les tailles pour bureau, là pour les sites web destinés à être affichés sur un écran de bureau. Alors de ma part, في هاد la partie الأولى ديال la formation غادي نركز بالدرجة الأولى على une maquette pour bureau ومن بعد غادي نشوفوا كيفاش نكريو des choses pour téléphone mobile. Alors هنا عندنا ثلاثة ديال لي tailles. الأولى c'est une taille اللي هي شي شوية قديمة ولكن باقا كتستعمل. Une taille standard pour écran basse résolution 1366 هادي c'est la taille ou le format web courant يعني الأكثر استعمالا à l'heure actuelle واللي هي la plus recommandée. ou le 1920 c'est pour des écrans de bureau larges اللي عندهم une résolution un peu élevée. alors أنا غادي نبدا ب 1920 ولكن ما غاديش نستعمل le 1920 et غادي ننطلق منها وغادي نشرح لكم par la suite. Je vais choisir le 1920. Ici, ça m'a créé ce qu'on appelle un plan de travail. Alors, بحال الشكل ديال Photoshop ou la Illustrator, ça permet de créer pas mal ديال les plans de travail ici, في le même document. غنرجعوا لهاد الشيء par la suite. Alors, l'interface كما كتلاحظوا شي حاجة اللي هي trop simplifiée. Alors, حاولوا أنهم يبسطوا مزيان اللوجيسيال ويحاولوا يوجهوه فقط la création ديال les maquettes pour site web et pour téléphone mobile. C'est un logiciel très très bien pensé. Alors شنو كنلقاو هنايا؟ كنلقاو à gauche c'est une barre d'outils. ساهل هادشي ما غتلقاو فيه حتى شي مشكل. عندي لتحت اللي جديد عندي واحد لو بوطون ديال لي بلوغين ديالي اللي كنكون انستاليت بلوغين. انا باقي ما انستاليت حتى شي حاجه mais on peut via le menu plugin découvrir des plugins نقدر ندخل ونinstaller des plugins pour étendre les fonctionnalités ديال اللوجيسيال. هادشي غنرجعوا له bien sûr par la suite وغنشوفوا شنو هما les meilleurs plugins اللي خاصكم تانستاليو. عندي le panneau calque هو هاد le petit bouton ici pour les calques وهذا c'est pour les actifs ديالي. les actifs ce sont les éléments اللي غادي نقدر نعاود نستعملهم plusieurs fois sur mon projet. هادشي كله ان شاء الله غنشوفوه دقه دقه par la pratique. alors وكما العاده دابا ديال ادوب في لي لوجيسيال دو غرافيزم ديالهم ولاو كيستعملوا بزاف هاد لا بار ديال لي بروبريتي. alors ولينا كنشوفوها كاينه سورتو بزاف في إلوستراتور في إنديزاين un peu moins sur Photoshop ولكن حتى هي كاينه. alors شنو هاد لا بار دو بروبريتي شنو كدير لينا؟ à chaque fois كنسيليكسيوني ان élément عندي لي بروبريتي ديالو. alors d'abord حيت انا مسيليكسيوني le plan de travail j'ai accès ici les propriétés ديال le plan de travail ديالي يعني sa largeur sa hauteur sa position en x et en y كاع الحويجات. le fond ديالو اللي هو بالبيض دابا. الا خديت مثلا un élément graphique genre un rectangle can créer un rectangle. quand je sélectionne le rectangle عندي هنا les propriétés ديال le rectangle. il عندي un texte عندي ici les propriétés ديال le texte ديالي. كنكليك على l'élément كنشوف les propriétés ديالو tout simplement des choses اللي ساهلين جدا في الاستعمال. فوق ما كتصاغب شي حويجه كتكليكي عليها كتلقى هنا les propriétés ديالها. غنبدا l'exercice ديالي دابا بلا بريباراسيون ديال اون غري. كما كتعرفوا بان الا كانت عندي لا ميزون باج شي شويه كومبلكس يعني فيها بزاف ديال لي زيليمون انتغري يعني اون هيرارشي واحد التسلسل في المعلومه un peu varié من الافضل نستعملوا اون غري pour mieux organiser et hiérarchiser l'information ديالنا. sauf que كاين فرق بين لا غري اللي كتكون destinée l'imprimerie
ولا غري اللي غتكون الويب سي كو بور لامبريمري ما عندي حتى شي ليميتاسيون يعني كنقدر ندير اون غري فيها 3 6 8 10 32 انت وكيفاش كتشوف المنظر ديالو كيفاش كتشوف لو طرافاي كيفاش خصو يكون باغ كونطخ فاش كنبغيو نديرو دي غري بور لو ويب ما عندناش كامل الحريه خصنا on doit se limiter les systèmes de grilles qui sont utilisés par les développeurs يعني مثلا sur Bootstrap كنعرفوا بان عندنا une grille de 12 colonnes alors خصني نحاول انني ندير une grille اللي هي réalisable au niveau ديال le code غنخدم une grille avec un système de grille اللي غيسمح لهذاك لو développeur ديالي ولا غيسمح لي انا اللي كنت غادي ندير انا لو développement de facilement intégrer la maquette sous forme d'un code HTML5 et CSS3. Alors pour ça, nous allons نستعملوا une grille بحال الشكل ديال la grille ديال Bootstrap, نستعملوا une grille de 12 colonnes. غادي نلقى les grilles ici في la colonne à droite. عندي soit une grille carrée, soit une disposition de colonnes. Alors غادي نختار la disposition de colonnes. هذه carré, ça m'intéresse pas. عندنا اون غري اللي كتاخذ بعين الاعتبار لا طاي ديال لو دوكيومون ديالي اللي هو 1920 سوف كو انا ما بغيتش نخدم على 1920 كامله لان كوم سا سي ان بو ريسكي لان كما اتفقنا لا طاي اللي هي كورونت لو فورما ويب كورون سي لو 1366 سي كو الا سيبليت انايا بالدرجه الاولى 1920 راه كاين بزاف ديال الناس اللي عندهم دي زيكران لا ريزولوسيون ديالهم ما كتفوتش 1366 غادي يلقاو ان بروبليم في لو فيزيونمون ديال لو سيت ويب ديالهم سي كو غادي يكونوا دي بور كاشي وخاصو يستعمل داك لاسونسور باش يقدر يشوف لا توتاليتي ديال لو سيت بيان سور اون تيرم دو لارجور الوغ سي بوركوا انا كنسيبلي بصح لو 1920 ولكن غنحاول نخدم في اون زون دو سيكوريتي يعني لو كونتوني ديالي اوتيل غادي يكون في داك 1366 الوغ كيفاش غادي ندير نغياليزي هادشي غادي نجي لهاد لا بارتي اللي فيها ديسبوزيسيون واول حاجه غادي نطلب هنا او ليو ديال 12 غنطلب هي اون سول كولون وهاد اون سول كولون فيها 1640 انا بغيت ندير فيها 1366 من بعد عاد كنرجع وكنقول له هاد 1366 يعني لا كولون ديال 1366 قسمها لي على 12 فوالا دابا عندي هاد لا زون هادي اللي كتشوفوا دابا اونسيون هادي سي 1366 بيكسل لو طرافاي ديالي اللي هو اوتيل اللي هو امبورطون كله غادي يكون في هاد لا زون وغادي نحاول ان هاد لي بور ما نخليهمش بيضين غادي نحاول انني لي زيماج ديالي ولي كولور ديالي كلهم كيوصلوا حتى ل 1920 ولكن هاد الطريف هذا ديما غادي يكون فيه اون بارتي ديماج اون بارتي ديال دي فورم غرافيك اللي هما ماشي اوتيل يعني حتى لما كانوش كيبانوا سا نفا با كوزي بروبليم سي سا ليدي من بعد هاد لا غري ممكن نزيد ندير نبارامتريها سي كو مثلا هنا لا غوتيير ليسباسمون اونتر لي كولون سي 16 بيكسل انا جو بريفير مثلا 20 بيكسل ونقدر انني نقص من لوباسيتي ديال لا غري باش ما تكونش aussi présente يعني نقدر ندير شي حاجه فوالا ابان كتبان باش تخليني نخدم في خاطري هاد الحويجات اللي درت دابا على لاغري ممكن انني سواء نرجع لي بارامتر باغ ديفو هي هادي صافي دير جو في رينيسياليزي هادشي ونرجع كما كنت في الاول او لا الا كنت كنخدم بهادشي سوفون جو بو هنا دوموندي ا ديفينير باغ ديفو يعني غادي يرجع هاد الخدمه هادي هي لا ديسبوزيسيون باغ ديفو وهي الانسب حويجه اخرى غادي نزيدها سي كو بيان سور هنا او نيفو ديال لو دوكيومون ديالي في لو سيت ويب ديالي غادي يكون كبر وهنا عندنا هذيك لا ليميت اللي درنا في الاول ديال 1920 على 1080 الوغ انا الا كنت غادي نخدم هي على 1366 لو راسيو ديال 1366 هو 768 الوغ غادي نجي هنا او نيفو فيرتيكال وغادي ندير 768 فوالا دابا هنا سي او نيفو ديال لا هوتور باش تكون عندي ان طرافاي بلوتو équilibré يعني ان راسيو صحيح ديال 1366 par 768 comme ça كنسيبلي لا taille la plus courante اللي كاينه à l'heure actuelle قبل ما نبدا في لا كرياسيون ديال لي زيليمون ديال لا باج ديالي
je vais commencer par le choix de la palette de couleurs اللي غادي نستعملها durant cet exercice. En termes de choix de couleurs, par exemple, on peut utiliser Adobe Illustrator بالنسبة للناس اللي كيستعملوا Adobe Illustrator parce que عندنا ce qu'on appelle le guide des couleurs. C'est un module اللي هو très efficace اللي كيعاوننا باش نختاروا des couleurs en harmonie اللي كيخدموا en harmonie مع بعضياتهم. Au niveau ديال le guide des couleurs اللي هو هذا كيسمح لي نختار une couleur de base وكيعطيني les couleurs اللي غادي يمشيو معاه en harmonie. Bien sûr, d'après وحدة من هاد les harmonies اللي عندي هنايا عندي triadique, l'analogue, le complémentaire عندي pas mal ديال les choix ici pour trouver une combinaison ديال les couleurs. كنقدر نختار من هادو مثلا une harmonie اللي كتبان ليا كتناسبني par exemple ناخد هادي فيها 4 ديال اللوينات ولا هادي par exemple وهنا باقي عندي هادو ce sont les couleurs اللي هما principaux وهنا ادغوات كنبقى غادي وكنقلب على دي تانت كلير وهنا دي تانت اللي هما سومبر وكم سا نقدر ندير اون بوتيت باليت ديالي يعني مثلا غادي نقدر مثلا هكا الا ما بغيتش نستعمل ديريكتومون هادي ناخد مثلا هادي وهادي غندير فيها مثلا اون كولور مغلوقه هادي مثلا غناخد فيها شي حاجه اللي هي ان غري كلير باغ اكزومبل بحال هكا تري بيان هكا عندي 4 ديال لي كولور زويونين يعني ما خديتش هادي كما هي مي خديت من هادو وحده مغلوقه وحده مفتوحه هاد اللوينات دابا كيفاش نوصلهم يوليو عندي سور ادوب اكس دي دابيتود كنقدروا نستعملوا سوا لي بيبليوتيك سي سي دابا نعاود نرجع نشرح هادو سوا كنستعملوا سكون ابل لي نيونسيي كنقدر نزيد هاد لي كولور ديالي في لو نيونسيي بحال هكا ونقدر انني نسجلهم ندير لهم enregistrer la bibliothèque de nuances ونقدر نبارطاجيهم مع un autre logiciel sauf que هاد l'option ما كايناش في XD je peux pas importer un nuancier من un autre logiciel sur XD كتبقى خدامه عندنا يا اما la bibliothèque CC يا اما par exemple pour chaque couleur je peux cliquer ونشوف le sélecteur de couleur وناخد le code hexadécimal ديالها commande C ونقدر sur XD ناخد la couleur وندير commande V ونابليكي وكاينه عندنا une possibilité ان ناخد هاد لي كولور بحال هكا وناخد commande C pour copier ونرجع ل XD وغادي ندير commande V il les a collés sur XD parfait je vais masquer هاد la grille temporairement alors au passage affichage masquer la grille هو le raccourci contrôle shift ou la commande shift ou avec l'accent alors غادي ندير le raccourci pour masquer temporairement la grille باش نشوف شنو عندي alors وهنا دابا لي كولور هما عندي في وسط اكس دي دابا غيست انني جوست نسجلهم عندي باش يبقاو عندي نخدم بهم alors باش نسجلهم alors quand je clique كيعطيني un groupe alors سهله غندير كليك دروا وغادي نطلب dissocier باش ناخد واحد بواحد alors هاد لا كولور دابا لا كليكيت هنايا على لو فون غادي نقدر بهاد لو بلوس هذا نزيدها هنايا وكوم سا كل وحده في هادو كنكليكي وكنزيدها هنايا هي زادت ليا حتى هادي هنايا هاهما لي كولور دابا غيبقاو عندي مجموعين في هذاك لو سيليكتور دو كولور هادي سي اون مانيير il y a une autre manière c'est que je peux garder هاد لي كولور يبقاو عندي comme étant des actifs يعني نقدر نخدم فيهم نخدم بهم بحال دي كولور جلوبال يعني كيتبدلوا على لي ماكات كاملين هادشي ان شاء الله غنعاود نزيد نشرحو مزيان سوف كو مثلا نقدر ناخد هاد لي كولور بربعه بحال هكا وغادي نجي للبانو اكتيف وعندي لوبسيون كولور ها هي وكم سا نقدر نسجل هاد لي كولور يبقاو عندي كنستعملهم على لو دوكيومون ديالي كامل غادي ندير هاد الزائد هاد لو بلس وهو زادني ديريكتومون لي كولور رائع داكشي بارفي
هاد لي كاري ما بقى عندي ما ندير بهم، جو في لي سوبريمي، لي كولور ديالي بقاو عندي صافي. هكا ربحت ان ترافاي جبتو انا من ان اوتر لوجيسيال واستفدت من هادوك لي كولور جبتهم هنايا. هذا سي ان شوا زوين بزاف. بالحق خاصك تكون كتخدم بإلوستراتور، وبيان سور يكون عندك إلوستراتور انستالي في البيسي ديالك. الا ما كتعذر عليك هاد القضيه ديال إلوستراتور، عندي لو ترافاي بار لو سيت ويب اللي مشهور بزاف اللي هو ادوب كولور. الوغ color.adobe.com هذا سي ان سيت غني عن التعريف، رائع، خاص اي ديزاينر يكون كيعرف هذا لو سيت هذا. نفس لو برانسيب سوف كو دون مانيير ان بو بلو سامبليفيي، لان ما محتاجينش اننا يكون عندنا ان لوجيسيال بايون بحال إلوستراتور. دابا لو ميم برانسيب سي كو جو بو شوازير، لاحظوا هاد لي كولور وحده فيهم واحد المثلث. الوغ هذه هي لا كولور دو باز ديالنا. الوغ نقدر ناخذ هاد لا كولور ونديها لورانج باش نعتمد عليها هي لا كولور ديالي دو باز. الوغ غنختار مثلا هاد لورانج، هذا هو لا كولور دو باز. غنكليكي على هاد المثلث الصغيور طق صافي. دابا خدا هادي هي لا كولور دو باز وعطاني لي كولور اللي غيخدموا معاها اون هارموني. بقات لي دابا انا اللي غنختار واش غنخدم بهاد لارموني سامبلابل، غنخدم افيك دي كولور بلوتو مونوكروماتيك، ترياديك، كومبليمونتير، ونقدر بيان سور بور شاك هاد كولور نقدر نبيرسوناليزيها. مثلا هاد لا كولور هادي ها هي، نقدر نجي هنايا مثلا ونقدر مثلا نزيد فيها لا كولور ولا نقص منها لا كولور، وكتعطيني دي شوز رائعين. وفاش كان نكون صافي قديت لا باليت ديالي، جو بو انغيستري هاد لو طرافاي ديالي بطريقه انني نريكوبيريه ديريكتومون sur Adobe XD. Alors comment faire؟ كنشوف هنايا ici enregistrer dans، وهذه c'est quoi هاد ويب ديزاين؟ هذه c'est une bibliothèque CC. alors يا اما نخدم على هذه يا اما نكري واحده اخرى. لاحظوا معايا الا جيت لادوب اكس دي وحليت les bibliothèques CC. Alors, fichier, ouvrir les bibliothèques CC. Voilà, عندي une bibliothèque سميتها Web Design. Alors, غادي ندير هنا une nouvelle bibliothèque. غنسميها XD par exemple. Je vais créer. La bibliothèque ديالي elle est vide خاوية. غنرجع لأدوب كولور. Bien sûr, هاد القضية هادي خاص تكون نتا ديجا مكونيكتي في لو سيت. يعني tu es inscrit et connecté و c'est gratuit. Voilà, كنلقى لا bibliothèque ديالي تزادت. دابا الا درت انغيستري هنايا ورجعت للاكس دي غادي نلقى لا باليت كولور ديالي تزادت ليا في ادوب اكس دي. رائع داكشي. كذلك ممكن الى لسبب من الاسباب تعذر عليك انك تستعمل هاد لا بيبليوتيك اكس دي، تقدر انك دير كوبي كولي ديال لي كولور اكزاديسيمال ديال شاك كولور من هادوك اللي غادي تحتاج. وكذلك في هاد لو سيت هذا كتقدر دير اكسبلوري، وهنا تقدر دير ان تيرم دو ريشيرش. مثلا جو شيرش شي حاجه على جيمناستيك، وفي هاد لي كولور اللي كيصلحوا للجيمناستيك ملي كنشوف لي كولور اللي كيبانوا ليا يقدروا يخدموا ليا في داك ليكزارسيس ديالي. جيمغي بيان انا نستعمل شي حاجه فيها لورانج و لو نوار، كنبان ليا مزيانه. غادي ندير اجوتي ا لا بيبليوتيك، ها هي تزادت ليا. جو تيست، ها هي تزادت لوطخ بيبليوتيك اللي عاد شت دابا انايا. تقدر تستعمل في هاد لو سيت، تقدر تستعمل في هاد لا بارتي كريي، تقدر دير طون بروبر ايماج وتاخد منها لي كولور. الوغ كنلقاوها هنايا اكسترير لو تيم. الوغ اكسترير لو تيم كتسمح لك انك تجيب اون ايماج وهو غادي يعطيك لا باليت كولور اللي فيها. مثلا غنشوف انا اون ايماج عندها علاقه، مثلا غنشوف اون ايماج بحال هادي، فوالا، وهو اختار ليا لي كولور اللي فيها. Ce sont des choses bien sûr simples انك ديرهم في ان لوجيسيال بحال فوتوشوب ولا إلوستراتور، ولكن حتى هنا سي بوكو بلو رابيد. يعني وهنا هادو كتقدر تبدلهم، يعني هو عطاك واحد لا كولور مي تو بو تري بيان شوازير اون اوتر، ما كاينش المشكل. فوالا كتقلب حتى كتعجبك اون كولور وحده اخرى من غير هادوك اللي بروبوزا عليك هو. كون تو ساتيسفي كما العاده عاوتاني غادي دير انغيستري. يعني هاد لو جون هذا مثلا ما عنده حتى شي لزمه. الوغ غنشوف شي حاجه اخرى.
اللي تنفعني enregistrer. و بيان سور غادي نلقاها تزادت ليا عاوتاني سور لا باليت ديالي ديال ادوب اكس دي. حويجه اخرى على لا كولور في ادوب اكس دي سي لوتيليزاسيون ديال لا بيبات ديالهم. الوغ هاد لا بيبات زويونه لانها كدير واحد الحويجه ما شفتهاش انا في لي زوطخ لوجيسيال ديال ادوب. كاينه في فوتوشوب افيك ان راكورسي وكاينه في اكس دي بلا حتى شي راكورسي. سي كو جوست غادي نحاول انني نقص من لا طاي ديال ليكرون ديالي ونقدر انني ناخد لا بيبات ونخرج خارج اكس دي ونختار اون كولور. سي تري تري افيكاس. يعني كناخد دابا انايا انا خرجت من اكس دي كنقلب خارج اكس دي ونقدر ندير دي زيشونتيون دو كولور من خارج اكس دي وغادي نلقاها كاينه هنايا هاي. و بيان سور كما العاده تقدر انك avec le petit plus تزيدها هنا وتقدر avec les composants ديالك انك تزيدها هنايا. une dernière chose c'est que هذيك لا كولور انا اللي درت لها ليشونتيون درتها من ان سيت اللي سميتو بينترست مشهور جدا. بينترست سي كو نقدر ندير ان تيرم دو ريشيرش بحال هكا جيم ويب سايت ديزاين باسكو انا باغي نصاغب ان سيت ديال جيمناستيك وهنا كيعطيوني بزاف ديال لي زيدي بور دي ديزاين ديال دي سيت ديال جيمناستيك. رائع داكشي. يعني à la fois c'est une inspiration en termes de design, de disposition des éléments graphiques ديالك. En même temps, tu peux t'inspirer en termes de couleurs. On a des choses. Il compte vraiment, je manque d'inspiration. C'est un lieu pour s'inspirer dans un sujet particulier. Voilà, je vous invite انتوما انكم تبقاو تستعنوا بهذا لو سيت هذا vraiment fait des choses très très efficaces. Alors من بعد دابا ما اختاريت لي باليت كولور ديالي جو كوا غادي نستعمل اون كولور اون باليت في هاد لو جونغ هذا. الوغ الا بغيت نستعمل هادو راهم هادو بغيت ناخد من لا بيبليوتيك سي سي يسوفي انني نكليكي على لا كولور اللي بغيت مثلا هادي. الا كانت باقا ما كايناش مع لي زاكتيف ديالي كندير بلس باش نزيدها مع لي زاكتيف ديالي. الوغ دابا بغيت مثلا نصاغب لا بار دو نافيغاسيون ديالي. الوغ ناخد ان اوتي ريكتانغل وغادي نكليكي وغادي نرسم ان ريكتانغل على لا لارجور كامله ديال لا باج ديالي. غادي نختار بعدا اون طاي. الوغ هنا لا طاي عندي فيها 110. ان اوتر استوس اون تيرم دو طاي عاوتاني باش تاخدو تكون عندكم فكره. مثلا عندي انا سور جوجل كروم عندي واحد ليكستونسيون هي سميتها رولر ميجورمنت. يعني سي ان اوتي دو ميزور. فنا هادي زوينه نتوما تانستاليوها في لو نافيغاتور ديالكم. يعني ان اوتي دو ميزور غتلقاو با مال. يعني على حسب لو نافيغاتور اللي كتستعملوا غتلقاو دي زيكستونسيون بور دي زوتي دو ميزور. الوغ مثلا هاد ليكستونسيون كتسمح ليا الا خديتها كنكليكي عليها جو بو نعرف لي ميزور ديال لي زيليمون غرافيك اللي كيكونوا عندي في لي باج ديالي. لاحظوا مثلا هادنا فوالا غادي نخدم بحال هكا تقريبا. هاد لا بار د نافيغاسيون فيها تقريبا 70 بيكسل. فوالا ان بو بري 70 بيكسل. ونقدر نعرف عاوتاني لا لارجور ديال لي زيليمون ديالي. نقدر ناخد فكره على لا هوتور ديال هاد لا زون هادي مثلا كلها تقريبا غتكون فيها اون هوتور تقريبا ديال ان بو بري 700 700 اي كالك. الوغ تري افيكاس هادشي يكون عندكم. الوغ حتى انا هنايا في لو ريكتانغل ديالي جو في مو كونتونتي دون هوتور ديال 70 بيكسل. عندي فاش خديت هنا لو ريكتانغل باغ ديفو عندي فيه ان فون et un contour. Alors le contour, j'en ai pas besoin. Par contre, en termes de fond, on va l'orange. Voilà, en gros, c'est ça. Alors, l'idée d'abadiel, la grille اللي غنخدموا عليها 1366 أن لاحظوا le fond كيبدا من الطرف حتى للطرف. يعني في 1920 لا بار د نافيغاسيون كتبدا حتى هي من اليسار حتى اليمين فيها 1920. ولكن فاش غادي نجي لي زيليمون غرافيك ديالي مثلا لو منو د نافيغاسيون عندي لا باج اوم وما غاديش نبقى
كندير لا نافيغاسيون ديالي ما غاديش نكتبها في نفس لا لين، يعني ما غاديش نديرها باراغراف وحده. علاش؟ لان من بعد فاش غنبغي ندير دي زيفي ديال لو سورفول كياخد هو الباراغراف كامله على اساس ان سول كومبوزون، وانا كنبغي ان كل وحده تكون سو فورم ديال ان كومبوزون ولا ان اليمون ديفيرون. سي بوركوا فاش غادي ندير غادي نحبس بحال هكا، غنختار لا كولور بعدا اللي بغيت ندير. مثلا غنشوف اون كولور ان بو بلو كلير، يا اما من هنا يا اما من هادشي اللي عندي هنايا. جو فو كيلكو شوز دو بوكو بلو كلير، غنفتحها فوالا وغادي نزيدها هنايا باش نعقل عليها، وغادي ندير الت، هادي غندير لها الت و جو في لا دوبليكي المره الاولى الثانيه الثالثه على حسب شحال بغيتي من بوطون في المنيو د نافيغاسيون ديالك. الوغ عندي انا هوم، عندي انستركتور، كونتاكت. الوغ هاد لي زيليمون دياولي دابا غنختارهم بشيفت واحد جوج بحال هكا، وغادي نشوف هنايا ici عندي دابور لي زالينيومون باش نتاكد انهم بيان الينيي، وعندي هاد لو بوطون هذا ديال لي ريبارتيسيون، يعني باش نفرق المسافه تكون قد بيناتهم. فوالا وليدي ديال هادشي كامل سي كو جو في réafficher ma grille ان لو طرافاي ديالي فوالا لا بار د نافيغاسيون ديالي خاصها تكون في اون زون سيكوريزي، ما نجيش نديرها هنايا، لا خطأ، هنا سي ريسكي. كنديرها ديما داخل هذيك 1366 ديالي اللي انا قررت نخدم عليها. فوالا سي سا ليدي ديال هاد الحويجه اللي درنا اليوم على هذيك لا زون de sécurité اللي هي 1366. Les couleurs diaouli ou les éléments graphiques, ils vont s'étaler sur toute la largeur de la page, mais le contenu utile اللي هو خاصو يبان كله غيكون في وسط 1366. جو كوا غادي نحبس هنايا حتى نكملوا ان شاء الله في الحصه المقبله، والسلام عليكم ورحمه الله.